بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو الجديد مع المحلات ديال بيم اللي لاحوا عروض بالنسبة ليوم الجمعة إن شاء الله 26 سبتمبر شهر 9 إن شاء الله، يعني السيمانة الجاية. ما نطولش عليكم، نشوفوا شنو كاين في هذا الكتالوج اللي لاحوه مؤخرا. بالنسبة للعرض الأول، العرض الأول اللي عندنا اختصاصي في الرياضة، ال tapis roulant كما كتشوفوا معايا كدير 30,000 ريال. بالنسبة ليا في الحقيقة تستاهل هذا الثمن هذا ال tapis roulant، يعني بالنسبة للناس اللي باغا دير رياضة الجري. كتجينا la surface ديال 380 على 1000 مليمتر. بالنسبة لل vitesse كاين ما بين 1.1 حتى 6 كيلومتر. L'affichage LED. بالنسبة l'information d'affichage vitesse، temps، distance، calories، يعني كتعبر لك كلشي، كتعبر لك ال vitesse، كتعبر لك الوقت، كتعبر لك la distance شحال ضربتي، كتعبر لك les calories اللي حرقتي. بالنسبة للموتور كيمشي ب 750 واط d'économie d'énergie. بالنسبة لل système de sol coussin. بالنسبة la hauteur ديال tapis كاين العبار ديالو 10.5 سنتيمتر. بالنسبة les applications اللي فيها، كاين فيها البلوتوث، الموسيقى. بالنسبة لل contrôle distance كاين قال لك كتكون pour un transport facile، aucune installation، يعني ما كاينش شي حاجة اللي فيها معقدة زعما، يعني من ناحية l'installation، يعني كتجي كتخدمها كتبدا تجري بها. هادشي اللي قدرت نشرح لكم من ناحية هاد العرض ديال هاد ال tapis roulant. اجي نشوفوا العرض الثاني شنو فيه. كاينه البيكالا كدير 16,000 ريال، تبارك الله زوينه، فيها هاد الخصائص. بالنسبة للإخوان، عافاكم شوفوا غير من ناحية الفيديو وقلبوا مثلا على هاد المواصفات. يعني كان من المفروض انني خصني نصور فيديو باش نشوف البيكالا كيفاش دايره، لان واخا غادي نقرا هادشي ما غاديش تعرفها كيف بحال ما شفتيها في الفيديو مباشرة او مباشرة. غادي نحاول انني نصور فيديو ان شاء الله نهار الجمعة الجاي على هاد العروض هادو ان شاء الله. بالنسبة ايضا كاينين هاد العروض ديال الحوايج، كاينين peignoir ات ديال الرجال، كاين peignoir ات ديال العيالات، كاين peignoir ات ديال الدراري. بالنسبة عاوتاني شي اخر، كاين هاد les tapis ديال الطوموبيلات كيديروا 2219 درهم، يعني 4400 ريال بربعه. كاين هاد النبات artificiel، كاينين الالعاب ديال الدراري الصغار. هاد les articles كلهم فيهم الالعاب ديال الدراري الصغار، ال peignoir ات. بالنسبة لل peignoir ات، كاينين ال peignoir ات ديال الدراري الصغار كيديروا 120 درهم. بالنسبة لل peignoir ات ديال الرجال كيديروا 3600 ريال، 3400 ريال، 170 درهم، 3400 ريال. كاينين عاوتاني العروض ديال الكوزينه، طنجرات كما كنشوفوا، طنجره بالغطايات ديال الدجاج، كل حاجة والعبار ديالها. كاين هذه ديال 3 لتر كدير 120 درهم، كاينه الاخرى 100 درهم فيها 2 لتر و3، كاينه الاخرى عاوتاني فيها 2 ديال اللتر كدير 70 درهم. كاين القوالب ديال الفران، هذا القالب مدور، هذا قالب على شكل مستطيل، هذا 100 درهم. كاين عاوتاني الطنجره بالغطا ديالها ب 90 درهم، كاين داك القالب مستطيل ب 160 درهم، كاين القالب د الحلوى كيدير 80 درهم. يعني في الحقيقة كاينين شي عروض اللي زوينين يستاهل الواحد انه يشريهم. كاين قرعه ديال الزجاج ب 20 درهم، كاين الكيسان تبارك الله بالشكل ديالهم زوين، ديك الزواقه بالالوان، ال service فيه 6 كيدير 50 درهم. كاين عاوتاني الابريق ديال الشاي، براد ديال الاتاي كيدير 45 درهم. كاين ايضا المقله كدير 75. كاين الاوعية ديال كيدير فيهم الماء والطحين ولا المهم اوعيه غالبا كيدار فيهم الطحين. هادو كله كيجيب الحجم ديالو من الحجم الصغير حتى الكبير، كاين ال moyen، كاين الكبير، كل حاجة وثمن ديالها. كاين هذا المنظم ديال البيض هذا اللي كيكون في الثلاجة راه كتعرفوه. كاين ديك علبة التخزين باش كدير فيها الماكلة ديالك. كاين هاد الحكاكه اللي كتحك فيها الثومه، الفرماج، اي حاجة بغيتي تحكها. اجي ننتقلوا لشي اخر نشوفوا شنو كاين اخر. كاين عاوتاني tapis roulant، هذا راه déjà شفناها في البداية ديال الكتالوج، راه دايرينها في البداية هاد les promotions هادو. كاين سيدي كاين هاد المقعد الرياضي. كيدير 9000 ريال، زوين. كاينة tapis roulant، هادي حتى هي كدير 20000 ريال، بشكل آخر dynamique. بالنسبة لهاد الأدوات ديال حمل الأثقال، حتى هما كاينين، كيديروا 100 درهم بالأحجام ديالهم. والعرض الأخير، هادي غادي تهني في الحقيقة شحال من مرا، غتهنيها، هاد الروبو ديال المكناسة. هادي راه كدير كلشي، غتحكمها، غتوجهها غير بالتليفون، يعني ما غتبقاش تحدر وتبدا تاسبيري الغبرة وداك الشيء. يعني راك تعرف ال monique l'aspirateur القديمة اش كانت دايره، كتكرفسك في ظهرك، كدير لك كتهرسك ظهرك. هادي راها عمليه، plus pratique، وفي الحقيقة يعني زوينه، في المتناول، كدير 19000 ريال، يعني في الحقيقة زوينه. تنحاول نصور لكم، الا مشيت لبيم نحاول نصورها، القرن شفتها كيفاش دايره، غادي نحاول نصور لكم ان شاء الله. بالنسبة لهاد الطاولة ديال التلفازه، هذا ال meuble ديال التلفازه، كيكون كدير فيه الكتوبه ولا دير فيه ال décoration. راه نتوما كتشوفوا الشكل ديالو فاش كتكون التلفازه ديالو، كيدير 19000 ريال. كاين سيدي هاد الخزانة ديال الاحذية ديال الصبابط، كدير حتى هي 19000 ريال، يعني كتهز فيها الصبابط ديالك الا بغيتي. حتى لهنا غيكون سالا هاد الفيديو، ان شاء الله نواكبكم بعروض اخرى ان شاء الله. نحاول نقلب على عروض اخرى ديال محلات اخرين. بالنسبة كاينه بيم، كاينين بزاف ديال الشركات كيلوحوا عروض، ولكن بيم كتبقى دائما عندها هاد الاختصاص ديال اليوم الجمعه، عندها هاد العروض ديال الجمعه، راه دائما كتلوح شي حاجة اللي spéciale مختلفة على المحلات الاخرين. حتى لهنا، ما نطولش عليكم، حتى لهنا تكون سالا الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وإلا عجبك الفيديو ما تنساش دير معاك الاشتراك وال like، الاشتراك في القناة وال like للفيديو، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بسلامه.